بطريقه بشعه من غير اصلا ما يكون ليها يعني الموضوع ده كله. ايه الحكايه بقى؟ الحكايه يا سيدي ان محمود المفروض كان مشتري من الناس حصان. حصان عادي، يعني ممكن يكون هو شغله كده بيستدعي ان هو محتاج حصان. فاشترى حصان من الناس ديت وادالهم يعني نص الفلوس، وقال لهم النص التاني هديه لكم يعني ايه كمان كام يوم. دخل عليهم رمضان، الناس طلبته بالفلوس، قال لهم طب اصبروا عليا يومين وهتكون الفلوس جاهزه. الكلام ده رنوا عليه الساعه 12 الظهر، رد عليهم وقال لهم ان هو هيجيب لهم الفلوس وهيحضرها، لكنهم قالوا له طيب ابقى انتظرنا بعد الفطار عشان عايزين نقعدوا مع بعض، بنفس الاسلوب كده. المهم محمود كان في الوقت دوت بيفطر عند عمته، فنزل ومش مدي اخوانا لاي حاجه. فجاه لاحظ ان في